السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائننا الكرام. طبعا تفاجئنا شركة فينوس بأحدث إصدارها، الجهاز ملك الجمال ملك المواصفات، بسعر كلش أخو البلاش ب95,000 مع كل هاي الهدايا والمحاقات، الجهاز مع التوصيل المجاني. طبعا ك design هذا الجهاز design من اروع الموبايلات الموجودة بالاسواق حاليا. ك design يجي ب design 4 كاميرات وفلاش وبظهر كلش حلو. هاي من حيث design الجهاز. طبعا من حيث الشاشة مالته، HD، والاروع ما بيه طبعا اجى بثلاث الوان، اللون الازرق اللامع واللون الاسود واللون الذهبي، ثلاث الوان باحدث اصدارها اللي هو الT25. طبعا مواصفات الجهاز كما مبين هنا عندك، الشاشة مالته كلش حلوة 5.5 انش، اندرويد العاشر، ذاكره 32 ب3 عشوائي، الكاميرا مالته 8 ميجا بكسل والاماميه 5 ميجا بكسل. طبعا الاروع ما بيه انه الجهاز بصمة وجه حقيقية، ويمتلك بطارية اللي هي 3800 ملي امبير، وبنفس الوقت الجهاز يجي بضمان 12 شهر بال software. طبعا design كلش حلوة، مواصفات قوية. هسه حشوفكم الكاميرا مالته، وضوحها وضوح كلش عالي وحلو. إضافة إلى تصوير الفيديو مالته، تشوفون دقة التصوير مالته كلش عالية بعد 5.5 و HD. إضافة يشغل لعبة ال PUBG Lite، ال PUBG Lite يشغلها، ومو بس ال PUBG Lite، يشغل أقوى الألعاب والبرامج الباقية. راح أشوفكم بالنسبة للألعاب والبرامج كلنا نصبناها، حتى برامج تواصل اجتماعي، الفيسبوك، الواتساب، الجوجل، كل برامج الانستغرام، كل برامج التواصل الاجتماعي. الاروع ما بي طبعا واللي يسال عليه هواي زبائننا انه الجهاز اصلي شركة غير مقلد، اسم الموديل T25، والجهاز يشغل double SIM card و RAM. تريد SIM card، تريد double SIM card و RAM. اضافه قلنا بصمة وجه حقيقية. احب انوه انه هاي المواصفات تجي حسب ما ذاكرته هنا الشركة المصنعة للجهاز. الجهاز قلنا بيه ضمان، سعر مميز 95,000، الوان ولا اروع. اضافه الى قياسا مواصفاته بسعره فهو اخو البلاش، تجي وياه لاصق ضد الكسر، هديه، حافظه تعطي شكل الجهاز لان شكله مميز، من اجمل الموبايلات قلنا الموجودة بالسوق. وبنفس الوقت السماعة المايك الاصلية، ويجي وياها الشاحن والكيبل الاصلي للشركة، كل هاي تجي مجانية مع الجهاز، اضافه الى التوصيل مجاني، الى التوصيل مجاني، وكله بسعر 95,000 فقط. اللي يحب يحجز يراسلنا على الخاص او يعطينا اسمه ورقمه وعنوان، راح يوصل الجهاز والتوصيل مجاني. عرض كلش حلو، عرض مميز، ان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.